أستاذة في مادة الخياطة. الحمد لله، الفضل يرجع لمدام أمال ومدام ربيب ومدام سعاد اللي عاونتنا وتعبت معنا برشا باش احنا نوصلوا ناخذوا الشهادة هذيا. نقول لهم merci beaucoup على تعبهم معنا وربي يخليهم. والله عندي برشا طموح نحب نعملهم بها، نخدم، نكون روحي، نعلم بنات معايا اللي مبطلين القراية باللي هم صغار، اللي ما يلقوش وين يقراو، ونعمل مشروع معناها. مستقبلي في الشهادة هذه انا déjà. أول حاجة مرحبا بكم وفرحانة كي جيتوا شفتوا كل شيء، وفضل الكل يرجع لمدام سهاد خاطر علمتنا، ومدام أمال ومدام ربيب. مثلي برشا حاجات الشهادة هذه، وماذا بينا يولي عندنا معمل في بوحاجلة، نحب نعمل بها برشا حاجات، يعني ماذا بينا معمل في بوحاجلة.